Alors pour le TP numéro 1, on va voir comment lancer Microsoft Word et l'interface de Microsoft Word. Pour lancer Microsoft Word, on va directement la barre des tâches. On va نكتب هنا recherche Word Microsoft Word. إذا يعطيني هنا l'application de Microsoft Word. نكليك عليها. فاش نكليك عليها غادي تخرج لي هاد الانترفاس اولا هاد لا فenêtre. تري بيان. اذا بالنسبه لا فenêtre غادي نتعرفوا عليها يعني بريفمون يعني باختصار، ومن بعد نشوفوا يعني لي بروبريتي اولا لي زوتي اللي ممكن نستعمل في تريتمون دو تكست. تري بيان. اذا بور الانترفاس عندي هنا لا باج ديالي اللي كنخدم عليها، عندي لي زونغلي. اذا l'onglet fichier, accueil, insertion, design, conception, mise en page et ainsi de suite. Alors, pour l'onglet, il y a plusieurs groupes. Maintenant, pour l'onglet accueil, il y a le groupe police, le groupe paragraphe, le groupe style et ainsi de suite. Pour le groupe, il y a plusieurs commandes. Maintenant, la commande gras, italique, souligné, police et ainsi de suite. Maintenant, il y a le gras. Alors, quand on a l'onglet accueil, le groupe police, ou la commande gras. Très bien. عندي هنايا بالنسبة للبار دو ديفيلمون يعني باش كنطلع ونهبط، وعندي هنايا الزوم. إذا باش إلا بغيت ندير الزوم ديال لاباج ديالي، إذا هاد الزوم معندهاش علاقة بالنص ديالي، إذا فقط طريقة باش نشوف الدوكيمون ديالي، مي في لامبريسيون يعني هاد الزوم ما كيأثرش. تري بيان. وعندي هنا لا بار ديتا اللي كتحدد لي ليطا ديال الدوكيمون ديالي، شحال فيها من باج، شحال فيها من مو، وشحال فيها واللغة باش راني كنكتب. تري بيان. اوكي. اذا مثلا الا بغيت نخدم على واحد التكست هنايا، شوفوا يعني لي فونكسيون اولا الحوايج اللي اساسيين اللي غنستعملهم في مايكروسوفت وورد. مثلا الا كتبت تساوي رند وحطيت مثلا دو باراغراف. تري بيان. وهنايا مثلا عندي واحد لي بروبريتي. مثلا الحاجه الاولى هي كيفاش ندير نكوريجي لي فوت بطريقه بسيطه. مثلا عندي هاد لو مو هنا باسي، اذا غادي نكليكي بوطون دروا. إذا عندي هاد لو مو غلط مسطر عليه بالاحمر، فاوتوماتيكمون كنمشي للاورتوغراف كليك عليه بوطون دروا كندير باسي. اوكي. يحاول يصحح لي اولا كيعطيني التصحيح ديال هاد لو مو. نعاودو مره واحده اخرى. مثلا عندي هاد ايغالمون نسيت لها، يعني فاش كنت كندير لا سيزيون كيلومتر نسيت واحد الاو ولا نسيت شي حاجه، اذا اوتوماتيكمون كيسطر عليها بالاحمر. فباش نصحح انا هاد الفوت كنكليكي بوطون دروا كندير ايغالمون. تري بيان. اذا هذه بالنسبه لا كوريكسيون ديال لي فوت. بالنسبه لا ميزون فورم، اذا اول حاجه خاصني نتعلم كيفاش ندير لا سيليكسيون. اذا باش نسيليكسيوني عندي بزاف ديال الطرق. اذا نشوفوا واحد 3 ولا 4. الطريقه الاولى هو انني كنكليكي بلا سوري ونكليكي غليسي باش انني نقدر نسيليكسيوني واحد الباراغراف اولا واحد لونسومبل دي مو. الطريقه الثانيه هي الا بغيت نسيليكسيوني كلمه واحده او مو، اذا كنكليك عليها دوبل كليك بحال هكا. طيب بيان. الا بغيت نسيليكسيوني باراغراف اذا فكندير تريبل كليك، فكنقدر نسيليكسيوني باراغراف اوتوماتيك. ولا الا بغيت نسيليكسيوني لين واحد اذا كنمشي لهاد لوبلاسمون اللي عندي هنايا وكنكليكي دوفون لا لين. اذا تري بيان بحال هكا مزيان. اذا من بعد ما كنسيليكسيوني كنقدر نخدم على هاد يعني ندير لها لا ميزون باج او لا ميزون فورم. اذا مثلا سيليكسيونيت هاد لو مو نقدر نختار لو غرا، ايطاليك، سوليني. بالنسبه لسوليني عندي واحد الفلاشه هنايا باش كنقدر نحدد يعني الطريقه باش ندير سوليني وحتى لا كولور. الا بغيت نبدل لا كولور دو سوليني مثلا اورانج. تري بيان. وعندي هنايا باش كنحدد لا تاي ديال هاد لو مو اللي راه سيليكسيوني مثلا سايز، اولا نستعمل هاد لي دو كوموند. اذا اما باش نكبر اولا نصغر هاد لو مو. تري بيان. اذا نزيد واحد الزوم شويه باش يبان لكم في كلير. تري بيان. اذا حاجه واحده اخرى هو في حاله الا بغيت نبدل البوليس. مثلا عندي هاد الباراغراف بغيت نبدلها البوليس، غادي نمشي ديريكتومون لهنايا ونختار النوع ديال البوليس اولا البوليس ديال لي كاركتير اولا ديال لي مو انطلاقا من هاد لا ليست دي بوليس. اذا عندي هنا واحد لا ليست خاصه بلي بوليس وممكن انني نزيد دوطخ بوليس. اذا مثلا اختاريت هذه لاحظوا معايا اوتوماتيكمون تبدل لي البوليس ديال الباراغراف ديالي داكشي اللي اختاريت. تري بيان.
حاجه واحده اخرى اذا في حاله الا بغيت نبدل لا كولور دي كاركتير، اذا كنسيليكسيوني وكنختار هنا لي كاركتير اللي بغيت، مثلا روج. اذا عندي ثلاثه ديال لي كولور، اللي عندي الاول كولور دو سورفيونس اولا دو سولينياج، والثانيه كولور دي كاركتير، والثالثه الكولور دو رومبليساج اولا الكولور دو فون. تري بيان. مثلا عندي هذا الباراغراف الا بغيت نبدل لها لو فون غنمشي لهنا كنكليكي في الباراغراف. اذا بالنسبه للباراغراف اون فوا كنكليكي عليها راها سيليكسيوني، اذا غادي نمشي لهنا ونختار اللون ديال الباراغراف اللي بغيت. تري بيان. حاجه واحده اخرى، اذا بالنسبه الا كان عندي واحد لو تيتر مثلا هاد نعتبروا ان هذا تيتر وغادي ندير اونطري. فاذا كان عندي لو تيتر وبغيت نحاول نبدل له لا لينيومون، اذا بالنسبه لا لينيومون غادي نختار يا اما اليني ا غوش او لا اليني او لا سونطري او لا اليني ا دروات. اذا عندي ثلاثه ديال الطرق اللي ممكن نستعمل في لا لينيومون. تري بيان. عندي حاجه واحده اخرى، هو اذا كانت عندي مثلا هذه و ديجا كتبتها مينيسكول وبغيت نحولها لماجيسكول، اذا عندي هنايا في نفس لومبلاسمون في الجروب بوليس غادي نمشي ديريكتومون لهنا ونختار ماجيسكول. تري بيان. اذا لحد الان راح كنهضروا اولا كنتكلموا فقط على هاد يعني لونغلي اكوي وفي هاد الجروب هذا، اذا بوليس. تري بيان. من بعد الا كان عندي واحد لونسومبل دو ميزون فورم مثلا هذا الميساج بدلت له لا كولور، بدلت له مثلا كولور دو سورفيونس، بدلت له مثلا بزاف ديال الحوايج، ومن بعد بغيت نحيد له هذيك لا ميزون فورم. اذا باش نحيد له لا ميزون فورم خصني نولي نكليكي على هذه وهذه وهذه وهذه. اذا كاين واحد الطريقه بسيطه واللي هي باش انني كنحيد هاد لا ميزون فورم. شنو هي؟ هو انني كنكليكي مباشره كنسيليكسيوني لو مو وكندير له سوبريمي او لا افاسي توت لا ميزون فورم. تري بيان. فكيرجع لي لو مو كيف ما كان في الاول. اخر نقطه بالنسبه لهذا الفيديو وهي فاش كيكون عندي مثلا دي فراز اللي بغيت ندير لهم لي بوس او لا لي نيميرو. اذا راحنا دائما كنهضروا في هذا الفيديو على دي دي شوز سامبل. اذا باش ندير لا ميز او لا لي بوس، اذا كنسيليكسيوني لونسومبل ديال لي مو او لا لي فراز وكنمشي في الجروب باراغراف وكنختار هنايا النوع ديال لي بوس. اذا مباشره من هنايا غادي نكليك على النوع ديال لي بوس. اوكي. تري بيان. الا بغيت ندير لهم سو فورم دي نيميرو، اذا عندي لي بوس وعندي لي نيميرو اكورد. اذا غنختار هنا لي نيميرو مثلا 1 2 3 او 1 2 3 ا بي سي اي انسي. اذا هذه الطريقه سهله باش انني ندير هاد لا ميز اون فورم لي بلي اوتيليزي. تري بيان.